السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نديرو لي غروبمون فونكسيونيل، ناخدو فكره بعدا على لي فونكسيون اورغانيك، على باش ندوزو النومونكلاتور ديال لي موليكول اللي فيهم لي فونكسيون، لي زانديس دانساتوراسيون، فيهم كاع دوك اللي درنا غادي نلقاوهم. المهم حنا غنبقاو غاديين ايطاب بار ايطاب باش نوصلوا لواحد المستوى مزيان، باش اي نومونكلاتور غتجاوب عليها مزيان. نبداو. Si la molécule comporte un seul groupement fonctionnel, son nom sera obtenu en ajoutant après le nom de hydrocarbure correspondant un suffixe indiquant la nature de la fonction. اش بغاو يقولوا لنا من هاد اول حاجه؟ بغاو يقول لك ان مثلا اذا كانت عندي واحد لا موليكول وفيها جروبمون فونكسيونيل واحد، مثلا شنو هما الجروبمون فونكسيونيل عندنا؟ مثلا كيف انا كتشوفوا في هاد التصويره، عندنا اسيد كاربوكسيليك، عندنا انيدغيد داسيد، وعندنا استير. هادو سون دي فونكسيون. مثلا عندي واحد لا موليكول فيها جروبمون فونكسيونيل واحد هو اسيد كاربوكسيليك، وبغيت نسمي son nom sera obtenu en ajoutant après le nom de l'hydrocarbure correspondant une suffixe. من بعد كنسمي داك الهيدروكاربور اللي عندي، داك الهيدروكاربور اللي كيتكون ليا من دوبل، ممكن تكون في دوبليزون سامبليزون، المهم كنسمي في الاخر كان انديكي لا ناتور ديال لا فونكسيون. مثلا كان عندي واحد موليكول وفيها فونكسيون وحده هي اسيد كاربوكسيليك، غادي نمشي اش غادي تكون لا فونكسيون بريوريتير، يعني غنديرها في السوفيكس. غندير اسيد وغادي ندير الوسط السميه ديال الهيدروكاربور، ومن بعد غادي نسيريها باويك. هادشي كنظن باين. Si une molécule possède plusieurs groupements fonctionnels, une des fonctions doit être placée en suffixe, sauf les halogénures d'alkyles qui ne sont pas jamais fonctions prioritaires. Tous les autres en préfixe. مثلا دابا هنا عندي واحد لا موليكول فيها جوج ديال لي فونكسيون. نمشيو على التصويره هذه باش تفهموا. عندي مثلا موليكول فيها اسيد كاربوكسيليك وفيها انيدغيد داسيد. شكون اللي غتكون عندي في لا فونكسيون بريوريتير؟ هي اللي فيها الرقم واحد. علاش؟ حيت اسيد كاربوكسيليك قبل من لانيدغيد داسيد. يعني في النومونكلاتور واحد غادي يكون في البريوريتير في السوفيكس، غندير ليه اسيد ويك، والاخر غياخد هذا غياخد البريفيكس. سي لا فونكسيون الي با بريوريتير. متعرفين في القضيه بالنسبه لي هالوجينور دالكيل ديما كيكونوا في البريفيكس، حيت هما الاخرين في الطابلو ديال لي فونكسيون. هذه هي المعلومه اللي خصكم تعرفوا. Détermination du nom d'une molécule comporte plusieurs groupements fonctionnels. La fonction prioritaire est désignée par une suffixe. La fonction اللي كتكون الكبيره كيف قلنا كنحطوها في السوفيكس، هو هذا كتكون في الاخر. هذا هو الترتيب ديال النومونكلاتور. هذا الطابع هذا خصكم كلشي يكون حافظو، خصك تحفظو. Et les autres sont indiqués par un préfixe précédé d'indice de position. Et les autres sont indiqués par un préfixe précédé d'indice de position. والآخرين مثلا عندي فونكسيونات لي فونكسيون اخرين غادي يكونوا في البريفيكس. بريفيكس دو فونكسيون نو بريوريتير كيف قلنا في قبل. لي سوفيكس دو شين ا ان ou in ou yn ديال l'insaturation ديال simple liaison sont placés avant le suffixe de fonction prioritaire. هادو كيداروا من مورا السوفيكس. ها هي بلاصتهم هي هادي ا بي سي، بلاصتهم هي سي. سوفيكس ا ان او هادو هما بلاصه ديال l'insaturation. La chaîne principale est la chaîne la plus longue contenant le carbone fonctionnel. la chaîne الكبيره هي اللي كتكون داخله فيها لا فونكسيون. ميمكنش ناخد واحد لاشين برينسيبال في النومونكلاتور ما تكونش داخله فيها الفونكسيون. امبوسيبل. Le sens de numérotage de la chaîne principale est choisi de façon attribuée au carbone fonctionnel. L'indice le plus bas مثلا عندي واحد لاشين برينسيبال وفيها اسيد كاربوكسيليك. اسيد كاربوكسيليك فيه الكربون. انا من بغي نمشي الرقم خص الاسيد كاربوكسيليك ياخد اصغر رقم. غناخد بزاف ديال الطرقان تياخد ليا، الا خدا ليا الا كانت الامكانيه ياخد ليا الاسيد كاربوكسيليك الرقم واحد غنبدا منه. لما كانتش خص الاسيد كاربوكسيليك ياخد اصغر انديس. هادشي غادي نشوفوه في التمارين.